مرحبا بكم أصدقائي معنا في درس جديد من دروس الهندسة المدنية. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة وتفعيل زر الاشتراك. السلام عليكم الخوت. اليوم ان شاء الله غادي نتكلم على كل ما يخص ليزيسي دومين جيني سيفيل. الخوت نبداو على بركة الله، نبداو بهاد الطابلو كيف ما كتشوفو هنا. عندنا تيب دو غرانيلا، يا اما كنلقاو الصابل يا اما غرافيون. بالنسبة لي بروبريتي ديال الصابل كنلقاو كلاس غرانيلير، غرانيلاريتي، فينيس، بروبروتي. بالنسبة للخوت ليسي كوريسبون شاك بروبريتي دو سابل. بالنسبة للكلاس غرانيلير والغرانيلاريتي كنديروهم بالاناليز غرانيلومتريك. بالنسبة للخوت الفينيس كذلك حتى هي كنديروها بالاناليز غرانيلومتريك. بالنسبة للفينيس هي يعني الرقة. بالنسبة للخوت البروبروتي عندنا دو زيسي لي هما معروفين بزاف، يا اما كنديروها بايكيفالون سابل ولا الفالور بلو دو ميتيلين في بي. بالنسبة للخوت الغرافيون كذلك كنلقاو الكلاس غرانيلير، غرانيلاريتي، لا فورم، لا ديرتي. بالنسبة ليسي كوريسبون شاك بروبريتي، بالنسبة للكلاس غرانيلير والغرانيلاريتي كنديرو لاناليز غرانيلومتريك. بالنسبة لا فورم كنعتمدو على الكويفيسيون دابلاتيسمون. بالنسبة لا ديرتي يا اما كنديرو ليستي لوس انجلوس ولا ميكرودوفال. ان شاء الله غادي نديطايو هاد لي زيسي كاملين ايسي بار ايسي. تبعوا معنا الفيديو ان شاء الله غادي نبداو في الشرح. بالنسبه اول حاجه خوتي هي الاناليز غرانيلومتريك. كيف ما كتعرفوا بلي الاناليز غرانيلومتريك كتعتمد على الطاميزاج ولا الكريبلاج ديال واحد الماتيريو. يعني ملي كنديرو الطاميزاج ولا الكريبلاج يعني كان هاد العمليه كتساعدنا باش نرتبو لي ديمونسيون ديال الماتيريو. كيف ما كتشوفوا هنا كنعتمدوا على دي طامي، كل طامي عنده اوفرتير خاصة به، لي طامي كنرتبوهم ترتيب تناقصي. يعني من اللي عنده لي زوفرتير كبار هو اللي كيكون الفوق، كنبقاو نازلين حتى اللي عنده لي زوفرتير هما الصغار. وكنعتمدو باش نرسمو هداك الكورب غرانيلومتريك اللي كيساعدنا باش نصنفو داك الصول اللي عندنا. هاد لاناليز غرانيلومتريك هي كتعطينا واحد الغيفي، واحد الباسون. هادو هما اللي كيساعدونا باش نطراسيو هداك الكورب غرانيلومتريك ديالنا. هنا كنديرو لي زوفيرتير وهنا الباسون. الخوت كيف ما كتشوفو هنا détermination de la classe granulaire. À partir de la courbe on détermine la classe D sur D. الكلاس granulaire هذا هو الرمز ديالها، كنديرو دي سير دي دي ماتيريو اناليزي. بالنسبة لدي صغيرة هو ديمونسيون انفيريور دي غرانيلا، دي كبيرة هي ديمونسيون سوبيريور دي غرانيلا. بالنسبة للخوت لي غرانيلا كيف ما كتشوفو هنا هاد الطابلو، بالنسبة لي فين خاص الفو لو دي تكون انفيريور ا 0.08 يعني انفيريور ا 8 ميكرومتر. بالنسبة للصابل بالنسبة لدي إيكال زيرو دي ديمونسيون سوبيريور خص يكون انفيريور ا 5 مليمتر. بالنسبة لي غراف دي سوبيريور خصها تكون سوبيريور ا 5 مليمتر. بالنسبة للغرافيون دي ديمونسيون انفيريور خص يكون سوبيريور ا 2 مليمتر، والديمونسيون سوبيريور خص يكون انفيريور ا 63 مليمتر. بالنسبة للخوت البالاس خاص الفو لو دي إيكال ديمونسيون انفيريور إيكال 31.5 مليمتر، ديمونسيون ماكس سوبيريور إيكال 50 أو 63. بالنسبة للخوت لي كايو دي dimension inférieure inférieure supérieure à 20 mm et dimension supérieure et inférieure à 80 mm. الخوت ندوزو لثالث حاجة اللي هي لو فوزونمون دو سابل. Le foisonnement est la capacité d'un sol à gonfler lorsque sa teneur en eau W augmentée. La foisonnement du sable est la
capacité d'un sol à gonfler lorsque sa teneur en eau augmente. يعني ملي كنزيدو الماء هي la capacité d'un sol à gonfler. يعني هناك علاقة بين الغونفلاج ديال الماتيريو و l'ajout de l'eau يعني l'augmentation ديال la teneur en eau. Ceci revient à évaluer la variation de la masse volumique apparente en fonction de la teneur en eau. Le foisonnement varie selon la granularité du granulat. يعني حتى الجرانيلومتري ديال الجرانيلا كتلعب واحد الدور. يعني الا كانوا عندنا دي زيليمون فام ماشي بحال عندنا دي زيليمون اللي هما غرو، دونك حتى هذا كيلعب دور وكيأثر على الفوزونمون دو سول. بالنسبة هنا عندنا ليميديتي، هنا عندنا الفوليم دو سابل سيك. لو كوفيسيون دو فوزونمون اي دوني بار اشنو كيساوي لنا الكوفيسيون دو فوزونمون، كنديرو الفي ار. شنو هي في ار؟ هي في ايميد، يعني الفوليم ديال داك السول ملي كان اوغمونطيو التونور نو، ملي كان اجوتيو لو هنا موان الفي سيك، يعني الفي ديال لي غران سيك ما كاينش الماء. افون ما كان اجوتيو الماء هذا هو لي فوليم سيك، يعني فيه غير السول وكاين او، يعني افون ما كان اجوتيو داك كنديرو ديك لوغمونطاسيون ديال لو هذاك هو الفوليم سيك، وملي كنديرو لوغمونطاسيون ديال التونور نو هذاك هو الفوليم اوميد سير الفوليم سيك. دونك كيف ما كتشوفوا هاد هي العلاقه ديالنا. دونك هاد الفوزونمون خاصو يتخاد بعين الاعتبار بالنسبه لي ماتيريال. يعني ملي كيكون عندنا واحد الماتيريال وحنا جايبينو مثلا في واحد الفوليم يقدر يزاد الفوليم ديالو، يعني هادشي علاش خاصنا نردو البال من لوغمونطاسيون ديال التونور نو، وكذلك في الغياليزاسيون ديالنا ملي كنكونو كنستعملو واحد الماتيريال ضروري نردو البال للغرانيلومتري ديالو، حيت هي كتأثر على الفوزونمون ديالو. بالنسبة للفورم الخود ديال غرافيون، لا فورم دان غرانيلا ديفيني باغ 3 غروندور جيومتريك. بالنسبة كاين لا لونغور ال سي لا ديستونس ماكسيمال دو دو بلون باراليل طونجون اكستريميتي او اكستريميتي دي غرانيلا. كاين ليبيسور او، كاين لو غروسور لا غروسور جي. بالنسبة للخوت هنا كيف ما كتشوفوا هذا هو ال الطول ديال الكرانيلا ديالنا من ليكستريميتي حتى ليكستريميتي. بالنسبه للخوت او هو ليبيسور ديالها كيف ما كتشوفوا. بالنسبه للخوت لا غروسور جو ديمونسيون دي ماي دو لا ماي كاري ماك مينيمال دو طامي كي لي ليس باسي لو غرانيلا. بالنسبه للخوت جي كنحدو انطلاقا من لو فيرتير ديال لو طامي اللي كيخلي هاد الكرانيلا دوز، يعني لو طامي كي ليس باس الكرانيلا كنقولوا بلا هذاك ليبيسور ديال هذاك الغروسور ديال الكرانيلا هو داك لي فيرتير ديال الطامي اللي خلاها دوز. بالنسبه للخوت دي غرافيون، لا فورم دي غرافيون ديتيرميني باغ لي سي دابلاتيسمون. بالنسبه لا فورم كنديرو لي سي دابلاتيسمون. بالنسبه للكوفيسيون دو فورم ولا كنسميو الكوفيسيون دو فورم ولا الكوفيسيون دابلاتيسمون الى لا بورسونتاج بونديرال دي زيليمون كي فيريفي لا غولاسيون. بالنسبه لي زيليمون في هاد الصول اللي كيفيريفيو لينا هاد الغولاسيون هي جي، كنديرو الغروسور جي G sur E. La grosseur sur l'épaisseur خاصها تكون supérieure لينا à 1,5. يعني كاع لي زيلي ملي كناخدو لي زيليمون كنلقاو الغروسور ديال هادي على ليبيسور ديالها supérieure à 1,5 كتدخل لينا في البورسونطاج ديال الكويفيسيون دابلاتيسمون. كانت inférieur ما كتفيريفيش لينا الغولاسيون، ما كتفيريفيش لينا سميتو، ما كتدخلش في ما كناخدوش بعين الاعتبار في الحساب ديال الكوفيسيون دو فورم دابلاتيسمون، حناش كناخدو غير البورسونطاج بورديغال دي زيليمون كي فيريفي لا غولاسيون. خاص هاد الغولاسيون تفيريفيا، ها هي كيف ما كتشوفوا الخوت هذيك الغولاسيون il est indispensable de le vérifier. دونك الخوت بالنسبه ثالث حاجه مهمه هي لا بروبروتي. La propreté, le pourcentage de la teneur en fine argileux ou autres particules adhérant à la surface du grain pour le sable. La propreté déterminée par l'essai d'équivalent de sable ES ou là l'essai bleu de méthyle VP.
كيف ما كتشوفوا الخوت هنا باغ برانسيب دو ديكونطاسيون. كيف ما كتشوفوا الخوت إيسي ديكيفالون صابل. هنا عندنا ليسي كيف ما كتشوفوا هنا عندنا الصابل، هنا عندنا فلوكيلا. هادو هما دوك لي زيليمون اللي كيكونوا عالقين في بالصابل ديالنا بحال الاوساخ بحال. دونك هنا بقى لنا لو. دونك العلاقه شنو هي الصون فوا اش ان. اش ان هو داك الطول اللي كاين عندنا فيه غير الصابل بوحدها، يعني عندنا فيه غير الصابل ديالنا، غير الماتيريال ديالنا عندنا فيه غير الصابل. بالنسبه ل H2 هو لا لونغور ديال الصابل زائد هذيك الفلوكيلا. كيف ما كتشوفوا هذا هو H2، يعني كنديرو H1 هو لا لونغور الصغير على H2 هو لا لونغور الكبير. بالنسبة للخوت تاني تجربة هي ليسي دو بلو ميثيلين VP. La propreté des sables également être évaluée par les scies au bleu de méthylène VP. Plus la valeur de VP est petite, plus les sables sont propres. يعني قال لنا هنا الخوت بلا كانت ال VP هاديك الفالور ديال البلو ميثيلين بتيت، اش كنقولوا اش كنستنتجوا من هنا؟ يعني الصابل كيف كتكون لا بروبرتي ديالها كتكون طالعه، يعني عند بيناتهم علاقه عكسيه. الا كان الفي بي صغير الفالور ديال البلو ميثيلين صغيره، يعني هادشي امبليك كو لو سابل اي تري اي بروبر سولون لا في بي. Le bleu de méthylène est absorbé préférentiellement par les argiles. اش قال لك هنا؟ يعني حنا ملي كنديرو هذاك الفي بي كنبداو نخويو فيه على واحد الصول، الامتصاص ديالو دليل على ان دابا هذاك الفي بي ما كيبانش. يعني اشنو كنستنتجو حنا؟ بلا هذاك الصابل ديالنا راه فيه لارجيل، حيت لارجيل راه هو كيابسورب هذاك البلو ميثيلين. يعني قداش ما كان لارجيل كبير هذاك البلو ميثيلين غيبقى يمتص لينا، ما غيبانش لينا ما غيبانش. دونك كيف ما كتشوفوا هنا الخوت قال لك لو بلو ميثيلين هي ابسوربي بريفيسيونمون باغ لي زارجيل، يعني الارجيل هما كيمصوا لنا داك ابسوربيو داك البلو ميثيلين. لي ماتيير اورغانيك الي hydroxyde de fer. La valeur de bleu VP exprime la quantité de bleu de méthylène absorbée par 100 g de fine. يعني كل 100 غرام خصنا نشوفو شحال النسبة ديال الفي بي اللي تابسوربات لينا فيها. Pour les matériaux dont le D max est inférieur à 5 mm. يعني كنديروها pour les matériaux dont le D max يعني dimension supérieure du granulat est inférieur à 5 mm. دونك الخوت كيف ما كتشوفوا هي العلاقة هنا عندنا VPS إيكالا لا ماس دو بلو، يعني لا ماس ديال داك البلو ميثيل اللي كنديرو بيه ليسي لا ماس ديالو ام على لا ماس دو ليشونتيون سيك على ام ديال داك ليشونتيون اللي بنديرو عليه التجربه. داك ليشونتيون اللي حطيناه بينا نشوفو شحال النسبه ديال لارجين فيه ولا النسبه ديال نعرفو البروبرتي ديالو. الماس دو ليشونتيون سيك هنا الماس دو بلو فوا 100، يعني غتكون عندنا اون بورسونطاج النسبه. اي ابري اعتمادا على هاد البورسونطاج كنقدروا نحددوا لا بروبرتي ديال داك الصول اللي عندنا. بالنسبه للخوت ندوزو لي بروبريتي ميكانيك هما كيف ما كتعرفوا لا ديرتي. بور تيستي لا ديرتي لا ريزيستانس دان غرانيلا، يا اما لا ديرتي ولا لا ريزيستانس، يعني المقاومه ديال واحد الماتيريال ولا الصلابه ديالو دان غرانيلا. اون رياليز لي دو ايسي سويفون. عندنا دوز ايسي هنا عاوتاني في البروبروتي قلنا عندنا ايسي كيفالونت سابل والفالور بلو ميثيلين، وهنا عندنا ايسي لوس انجلس ال ا ici microdoval MED. L'ici Los Angeles pour mesurer la résistance à la fragmentation du E-choc. يعني كنميزيريو la résistance à la
فراغمونطاسيون. يعني دابا نشرح لكم هاد ليستي علاش كتعتمد. المهم كنعتمدو على لي شوك وعلى الفراغمونطاسيون اونطخ لي غرانيلا اللي عندنا و دي بوليت. Autre appellation technique résistance à l'abrasion. Donc, on résistance à l'abrasion. Ici, Los Angeles. Pour mesurer la résistance à l'azur par le frottement d'un agrégat. حتى هي هاد ليسي تقريبا بحال ليسي لوس انجلوس، غير هنا كنعتمدو على الشوك، هنا على الفروتمون. بالنسبه لهنا كان في ليستي ميكرو دوفال كنأجوتيو لو كنزيدو لو. هادشي هو الفرق بين ليستي لوس انجلوس و ميكرو دوفال. بالنسبه لليستي ميكرو دوفال كنأجوتيو لو، كنعتمدو على الفروتمون دان اغريغا. بالنسبه ليستي لوس انجلوس كنعتمدو على لي شوك. Ici Los Angeles, c'est ici destiné à évaluer la résistance du granulat à la fragmentation. La DIRTI, il permet de mesurer les résistances combinées au choc et à la détérioration progressive par frottement réciproque des éléments d'un granulat. Pour tester la DIRTI d'un matériau, on le soumet à une épreuve de choc dans un tambour. هذا هو الطنبور كيف ما كتشوفوا الخوت كيبقى يدور داير بحال شي سيلندر. لا ماشين لوس انجلوس، هاد الماشين اخترعها لنا واحد العالم سميتو لوس انجلوس، لذلك خدات الاسم ديالو سميناها ايسي لوس انجلوس. كيف ما كتشوفوا دايره بحال السيلندر. يا ابخي هاد السيلندر كنرميو فيها هذاك الصول، هذاك الغرانيلا اللي عندنا، هذوك لي زيليمون، هذاك الماتيريال اللي نعرفوا لا ديرتي ديالو ولا لا ريزيستونس ديالو. ابخي كنأجوتيو مع هذوك لي زيليمون اللي درنا في السيلندر في هاد الماشين، كنأجوتيو دي بوليت كيكونوا بحال البيات وهما كبار بزاف. ابخي كتبدا الدور هادي وكيبداو لي شوك فيما بيناتهم، يعني لي شوك. يا ابخي بعد ما كنساليو كنعاودو نخدمو بالعلاقه ديال لوس انجلوس. دابا نوريها لكم. دونك كيف ما كتشوفوا هنا il se pratique sur les classes granulaires. يعني هادي ليستي لوس انجلوس كتبراتيكا على اللي عندهم الكلاس غرانولير 4 6 و 6 10 و 10 14. غرافيون بور شوسي اي بيطون هيدروليك. دابا الخوت نوريكم العلاقه باش كنحسبوا كنعرفوا لا ديرتي. بالنسبه للخوت ايسي ميكرو دوفال كيف ما كتشوفوا هذه هي الماشين باش كنديروا ليسي. L'ici permet de déterminer la résistance à l'usure par frottement réciproque des éléments d'un granulat. Donc, permet de déterminer la résistance à l'usure par frottement réciproque des éléments d'un granulat. هادشي اللي قلنا في الاول الخوت، كنعمل الفروتمون ولكن الريزيستونس à l'usure يعني كنأجوتيو لو matériau évolue pendant l'ici par frottement des éléments les uns sur les autres sur le cylindre de la machine en relation et sur les bolides charge abrasive assez qu'en présence d'eau. يعني en présence d'eau. كيف ما كتشوفوا الخوت كذلك هنا كاين واحد السيلندر en rotation. بالنسبه للخوت ندوزو لداك قلت لكم العلاقه كيفاش نحسبوا ليسي لوس انجلوس، كيفاش تشوفوا لا ديرتي انطلاقا منها. كيف ما كتشوفوا الخوت هنا عندنا ici لوس انجلوس LA لا فورم utilisée. عندنا LA égale 100 fois M0 moins M1 sur M0. دابا نعرفوا شنو هي M0 وشنو هي M1 وشنو هي M0. بالنسبه مثلا خدينا واحد لي شونتيون، عندنا لي شونتيون الاولى خدينا فيها الغرافيون اللي عندهم 10 14 في الكلاس غرانيلير ديالتهم. بالنسبه لام 0 الخوت لا ماس دو ريفيوتامي
دابا الغيفي في الطامي اللي عنده 1.6 في لوفيرتير ديالو افون لي سي، يعني قبل ما كنديرو لي سي ديال لوس انجلوس، قبل ما كندخلو هذيك الشونتيون، هذيك الغرافيون ديالنا كندخلوه في الماشين ديال لوس انجلوس، كنشوفو كناخدو الغيفي في الطامي اللي عنده 1.6 مليمتر في لوفيرتير ديالو اون غرام. يعني هنا بحال لقينا 5000 غرام، 5000 غرام. بالنسبة لإم ان هو لا ماس دو غيفي او طامي 1.6 مليمتر ابخي لي سي، يعني هنا افون لي سي هاد ام زيرو، مي ام ان ابخي لي سي، يعني ابري ما كنديرو لي سي وكنمشيو كنديرو الطاميزاج ديالنا، كنشوفو الغيفي في الطامي اللي عنده 1.6 مليمتر في الفيرتير ديالو اون غرام، يعني غنلقاو 4000 غرام، كنلقاو 4000 غرام، يعني نقصات هاد النسبة. يعني لوس انجلوس شحال كتساوي هنا؟ كنديرو ام زيرو موان ام ان، دائما كنديرو افون لي سي موان ابخي لي سي سير افون لي سي، يعني لا لي ماس. يعني الان شحال كتساوي لينا؟ ايكالا 20%. اش كنقولو؟ انتربريتاسيون، كنقولو الماتيريو ان بو دير بون كاليتي، يعني كل ما كانت الفالور ديال لوس انجلوس صغيره لا ديرتي كتزاد، كنقولوا لا ديرتي اي تري بون كاليتي عندنا. بالنسبه لي شونتيون نيميرو 2، غنشرح هاد لي شونتيون نيميرو 2 باش تفهموا مزيان. بالنسبه عندنا الديامتر، عندنا الكلاس غرانيلير، عندنا 6 10. بالنسبه للخوت نفس كذلك، لا ماس كنعبروا لا ماس في الاول قبل ما نديرو التجربه، كنشوفوا شحال الغيفي في الطامي اللي عنده 1.6 ملم، كنحطوا هذيك لا ماس هنا، كنشوفوا نمشيو لام ان لا ماس دو غيفي او طامي، يعني لا ماس ديال الغيفي في الطامي اللي عنده لو فيرتير 1.6 ملم ابخي لي سي كنلقاو 3400 3400، كنلقاو ان هاد النسبه هي 32%. يعني ماتيريو مواندير، ماشي شي كاليتي اللي هي مزيانه، يعني الماتيريو ما عندوش حد الصلابه اللي هي كبيره. دونك قلنا كما كانت الفالور ديال لوس انجلوس صغيره، كل ما كان الماتيريو عنده ان بون ديرتي. دونك الخوت ديال ليسي لوس انجلوس. بالنسبه للخوت ليسي ميكرو دوفال، ليسي ايتيليزي ميكرو دوفال، كنحسبوها بهاد العلاقه، كنديرو 100 فوا ام 0 موان ام 1 سور ام 0. بالنسبه لام 0 الماس دو غيفي هو طامي 1.6 افون لي سي، لا ميم شوز بالنسبه للميكرو دوفال حتى هو. بالنسبه كل ما كانت النسبه صغيره كنقولوا بلا الماتيريو اي تري بون، عنده ان بون ديرتي. التجربه اللي كنديروا على لو بيطون فري، اول حاجه كنبغيو نحددوها بالنسبه لو بيطون فري هي لا مانيابيليتي ولا لوفغابيليتي. بالنسبه لا مانيابيليتي ميزوري فاسيلمون سيغ شونتي افيك لا ميثود، يعني هاد لا مانيابيليتي كنميزيريوها اون شونتي افيك لا ميثود دي كوندابراند. هادي لا ميثود معروفه بزاف، كنستعملوها في لا بليبار دي شونتي. سي كوندابراند ان ici d'affisement d'un volume de béton de forme. دونك كيف ما كتشوفوا هنا الخوت عندنا بارامتر دو ديفينيسيون دي سول. دونك ان شاء الله هاد البارتي حتى هي غادي نتعرفوا على دي شوز دي زانفورماسيون، ان شاء الله تبعوا معنا من الاول حتى الاخر باش تعرفوا على بوكو بليس دي زانفورماسيون. بالنسبه للخوت كيف ما كتشوفوا هنا عندنا إليمون دان سول، خاصكم تعرفوا بلا السول فيها كتكون من دي غران، هي عباره عن تشكيله ديال دي غران لير لو كيف ما كتشوفوا، والنسبه كتكون متوزعه على هذا الشكل. هنا كنلقاو لي غران لير، ضروري ما يكون لير حتى هو يا بخي لو. دونك هادشي ميمكنش تشوفو بالعين المجرده. دونك مي هادو هما لي كومبوزون ديال ولا لي زيليمون دان سول. بالنسبه للخوت هنا دي غولاسيون، دونك دي غولاسيون ان شاء الله غادي نديرو شي حصه ونشرحو هاد لي غولاسيون، نديرو ديمونستراسيون ديال شاك غولاسيون. دونك كيف ما كتشوفوا الخوت هادو هما لي غولاسيون اللي كاينين كاملين في الميكاد سول، ان شاء الله غادي نتكلموا عليهم نديرو عليهم شي حلقه.
دونك الخوت كيف ما كتشوفوا هادو هما لي طامي اللي كيديروا بهم طاميزاج في لابوراتوار. دونك كيف ما كتشوفوا فيهم لي زوفيرتير هنا، لي زوفيرتير ديالهم. كيف ما كتشوفوا الخوت دي طامي، كيف ما كتشوفوا لي زوفيرتير على شكل دي كاري، كيكونوا دي زوبروفير عندهم لي زوفيرتير على شكل دي سيركل، ولكن ما لا قليل فين كيتيليزي كنستعملوا هادو اللي عندهم لا مايل، عندهم لي زوفيرتير على شكل كاري. كيف ما كتشوفوا الخوت هادو هما لي طامي ديالنا. كيف ما كتشوفوا الخوت هذا هو طاميز سميتو طاميزوز دو لابوراتوار ا فيبراسيون 3D. كيف ما كتشوف الخوت هنا كنديرو لي كولون ديال لي طامي. هنا عندنا لوحة التحكم ديال هاد الفيبروز. ابخي كنبداو في الفيبراسيون حتى ابخي كناخدو كل طامي بوحدو كنشوفو الغيفي والباسون والغيفي والباسون. ابخي كنمشيو نطراسيو داك الكورب غرانيلوميتريك ديالنا. هذا هو الكورب غرانيلوميتريك الخوت. كيف ما كتشوفوا هنا هذا اللي بالاحمر كنطراسيو الباسون بدلالة لي زوفيرتير، بالنسبة لهاد الزرق كنطراسيو الغيفي بدلالة لي زوفيرتير. سي لا ميم شوز. بالنسبة كاين واحد ملي كنطراسيو داك الكورب كنت قلت لكم قبيله، قلت لكم هذاك الكورب غرانيلوميتريك ملي كنطراسيو الهدف منه هو كنحددو دي بروبريتي. بالنسبة كاين هاد سي اي كوفيسيون دينيفورميتي كنديرو دي 60 على دي 10، يعني كنمشيو كنشوفو لوفيرتير موافقة لدي 60 على لوفيرتير الموافقة لدي 10. ابخي الا كانت هاد سي اي سوبيريور ا 2 كنقولو بلي هداك الصول ديالنا بيان غادي، يعني بيان غادي. Le sol est bien gradé, c'est-à-dire que toutes les tailles de grains entre les plus grosses et ce sol et les plus fines de ce sol sont bien présentes. يعني كيكون عندنا النسبة ما بين les éléments اللي هما غروس ديال الصول و les éléments اللي هي فين sont bien présentes. بالنسبة لكانت سي اي صغر من جوج. بالنسبة لا كانت سي اي كبر من جوج يمكننا نقولوا بلا عندنا هذاك الكورب غرانيلوميتريك ايطالي، يعني فيه كاع لي طاي، فيه لي طاي اللي هما غروس و لي طاي اللي هما فان، يعني ما كاينش واحد التباين بيناتهم، يعني كيشكلوا بيان بريزونطي. بالنسبة لك كانت سي اي صغر من جوج. لا غرانيلوميتري ايديت يونيفورم او سيري بلي لا غرانيلوميتري اي سيري بلي لا بونت de la partie médiane de la courbe est prononcée. يعني هنا الا كانت سي اصغر من جوج كنقولوا بلا هذاك الغرانيلوميتري ايديت يونيفورم او سيغي، يعني ما عندناش كاع لي طاي في داك الصول، يعني كاين واحد الهيمنه يا اما ديال لي صول اللي هما فان ولا لي صول اللي هما غروس، يعني داكشي ما موزعش بالتساوي. بالنسبه للخوت كويفيسيون دو كوربير هو السي سي، هو دي 30 او كاري سور دي 60 فوا دي 6، دونك حتى هو لا ميم شوز. بالنسبه لهاد دي سي 6 الا كان سوبيريور اونتر 0 و 3 كنقولوا بلا هاديك الصول ديالنا بيان غرادي، سينو كنقولوا بلا الصول راه ني با بيان غرادي. كاين الخوت لي ليميت داتيغبير. Les limites d'Atterberg sont des constats physiques conventionnels qui promettent les outils d'issue entre le passage d'un sol de l'état solide à l'état plastique, limite de plasticité oméga WP. Le passage d'un sol de l'état plastique à l'état liquide, limite de liquidité WL. دونك indice de plasticité هذا هو العلاقة باش كنحسبوه كنديرو WL moins WP. هاد WL هي limite de liquidité moins limite de plasticité.
وانطلاقا من هاد ليميت داتيغبيك كنعتمدوا عليها. بالنسبه لهاد ليميت خصكم تعرفوا الخوت ليميت داتيغبيك كنديروها غير بالنسبه لي زيليمون اللي هما فاه بحال ليمون لارجي. بالنسبه لي زيليمون اللي ماشي فاه ما كنديروش ليهم هاد ليميت داتيغبيك. انطلاقا من الخوت من هاد ليك ليميت داتيغبيك كنطراسي واحد الدياغرام كتساعدنا باش نطراسي واحد الدياغرام اللي سميتو الدياغرام دو كازاغرون. يعني الهدف من ليستي ديال سميتو الهدف من هذيك التجربه ديال ليميت داتيغبيك هو نطراسي واحد الدياغرام كيسميوه الدياغرام دو كازاغرون. وكيف ما قلت لكم هذيك ليميت داتيغبيك كنديروها غير بالنسبه لي زيليمون اللي هما فان. ها هي بالنسبه لي زيليمون اللي هما فان كنديرو ليميت داتيغبيك كيف ما كتشوفوا هنا الخوت. ابري ما كنشوفوا الصول ديالنا كنحددوا الغرانيلوميتري اون فورم. صول عندنا صول فان ليمون لارجيل كيف ما قلت لكم. بالنسبه لليميت داتيغبيك كنديرهم غير بالنسبه لي زيليمون اللي هما فان بحال ليمون ولارجيل. هذا هو كيف ما كتشوفوا الدياغرام دو كازاغرون. كيف ما كتشوفوا الخوت هنا ملي كنراسيو هذاك الكورب ديالنا ها هو كيف ما كتشوفوا الخوت. هذاك الشيء اللي كيكون تحت الكورب راه كنقولوا ليمون. عندنا الليمون كاع لي زيليمون اللي تحت الكورب راه ليمون سوسون ليمون. بالنسبه لي فوق الكورب هنا فوق الكورب هنا عندنا لارجيل. وهنا قلت لكم تحت الكورب عندنا الليمون. وكنمشيو سميتو الدبليو سيكونت. هنا كنطرا هنا هادشي اللي ادروات هنا لهاد الجهه هنا يعني كنمشيو سيكونت هنا هادي هي سيكونت ياك. هادشي اللي في اليمين هنا اش كنقولوا تري بلاستيك. هادشي اللي في اليسار هنا كنقولوا بو بلاستيك. كيف ما كتشوفوا هنا قال لك ارجيل بو بلاستيك يعني حنا هنا فوق الكورب ديالنا وجينا على اليسار ديال سيكونت يعني كنقولوا ارجيل بو بلاستيك. بالنسبه لهنا عندنا ارجيل تري بلاستيك يعني ها هي السيكونت جينا على اليمين ديالها وجينا فوق الكورب قلنا عندنا ارجيل. ولا قلنا في السيكونت على اليمين فتنا السيكونت كنقولوا تري بلاستيك يعني ارجيل تري بلاستيك. بالنسبه للخوت هنا عندنا ليمون ايسول اورغانيك بو بلاستيك. قلنا لكن تحت الكورب راه كيكون عندنا الليمون وحنا قبل السيكونت يعني حنا لهاد الجهه يعني كنقولوا بو بلاستيك. بالنسبه هنا الليمون تري بلاستيك. هنا لا ميم شوز هنا حنا تحت الكورب يعني عندنا الليمون. دائما اللي كنا تحت الكورب كيكون عندنا الليمون. كنا فوق الكورب كيكون عندنا لارجيل. هادشي كله ارجيل وهادشي اللي هنا كله ليمون. هادشي اللي هنا تحت الكورب هاد الكورب اللي بالاحمر هادشي اللي شفتو راه كله ليمون. هادشي اللي فوقو كله هنا ارجيل. بالنسبه لا كنمشيو قلت لكم النقطه سيكونت ها هي. هادشي اللي على اليمين راه تري بلاستيك. هادشي اللي على اليسار راه بو بلاستيك. بالنسبه بغيتكم تعقلوا مزيان على ليميت داتيغبيك. ملي كنديروا ليميت داتيغبيك كنحددوا ديك اي بي لانديس دو بلاستيسيتي ولانديس دو كونسيستونس كنطراسيو هاد الدياغرام دو كازاغرون. الدياغرام دو كازاغرون بازي سور لي ليميت داتيغبيك. بغيتكم تعقلوا على ان لي ليميت داتيغبيك كنديروهم بالنسبه لي زيليمون اللي هما فان. عقلوا على هادي مزيان ما كنديروش بالنسبه لي زيليمون اللي هما غرو. كنديرهم غير على الليمون ولارجي لي زيليمون اللي هما فان. يعني الخوت هاد ليستي كان الهدف منها هو الميزيغي ولا مانيابيليتي ولا لوفغابيليتي ديال البيضون. يعني هي كتعطينا ان نيدي سير لافيزمون ولا لا مانيابيليتي دو بيضون. يعني انطلاقا من هاد التجربه اللي هي كون دابرانز حتى هي تسمات بهذا الاسم نسبة إلى العالم اللي اكتشفها اللي هو دابرانز. دونك هاد التجربة يمكننا نقولو كتعطينا واحد الفكرة على البيضون يعني كنقولو واش جاري ولا قاصح ولا. هذا هي الهدف من هاد التجربة. دونك كيف ما كتشوفو كنعمرو في هاد دايرة بحال السيلاندر. ابخي كنخويو كنقلبوها. ابخي كنشوفو شحال نزل لينا هداك البيضون هداك الهوتوغ بشحال نزل. اعتمادا عليه كنحدو لافيزمون. دونك الخوت بالنسبه لوفغابيليتي ديال المورتي هاد المره المورتي غادي نتكلموا على المورتي.
Donc, l'ouvrabilité d'un mortier se mesurait à l'aide de divers appareils. Le plus connu est la table أسيكوس. بالنسبة للخوت l'ouvrabilité ديال المورتي كنحدوها اعتمادا على واحد التجربة سميتها لا table أسيكوس. Le mortier, après avoir été mis en place et démoli d'un moule tronconique, reçoit 15 chocs et 15 en 15 secondes. يعني ابخي ما كنديرو داك المورتي ديالنا كنديرو فيه واحد 15 شوك، يعني كنتقبو هاد 15 تقبه كنضربو بحال ما هكا دي دونك دي شوك في 15 secondes، يعني كل seconde كنديرو فيها واحد الشوك. on mesure le diamètre de la galette ainsi obtenu l'étalement en pourcentage est donné par la formule. هادي هي لا فورميل باش كنحددو l'ouvrabilité بالنسبة للمورتي. كنديرو E en pourcentage égale à 100 fois dr moins di sur di. بالنسبة للخوت dr هو الديامتر فينال، بالنسبة للدي هو الديامتر انيسيال. دونك كيف ما كتشوفو هنا عندنا ملي كنديرو هداك الماتيريال في ديك الطابل اسيكوس هي واحد الطابل بحال اللي فيها الفيبراسيون كتبقى تحرك، يعني كنديروها كتبقى الفيبراسيون ابخي كنمشيو ناخدو داك الديامتر فينال اللي درناه ابخي ما كنديرو المورتي ديالنا بديك الطابل اسيكوس، يعني كنحصلو عليه. ها هو الديامتر فينال كيف ما كتشوفو الخوت. بالنسبة للدي هو الديامتر انيسيال، ها هو الخوت. يعني بحال شي حاجة سائلة كتكبها كتحطها ملي كتحطها شي حاجة ماشي سائلة تكون ما بين السائلة وما بين الصلبة، يعني بحال شي حاجة بلاستيك كتحطها وكتكون في الاول مجموعة ابخي كترجع واحد المدة كتلقاها بحال الديامتر ديالها كبر، يعني كناخدو داك الديامتر فينال ناقص داك الديامتر انيسيال. دونك كيف ما كتشوفو على الديامتر انيسيال، وهكذا كنحددو لوفغابيليتي اعتمادا على هاد البورسونتاج كنحددو لوفغابيليتي ديال المورتي ديالنا. بالنسبة للخوت عاودو نتكلمو على لي زيستين هما مهمين بزاف. بالنسبة لاناليز غرانيلوميتريك قلنا بوغ طاميزي ان سول إليا دو ميثود، يعني باش نطاميزيو واحد الصول راه كاينين دو ميثود. قلنا باغ طاميزاج ولا كريبلاج، يعني كنديرو هادوك لي طامي وكنعتمدو على الفيبراسيون بهادشي بالنسبة للصول اللي هما غريني، يعني الصول اللي هما داكشي كبير. بالنسبة باغ سيديمون تيميري، يعني هادي حتى هي راه مهمة بزاف كنعتمدو على السيديمونطاسيون ديال الصول. هادشي كنديروها بالنسبة لي زيليمون اللي هما فان بحال الليمون والارجيل، كاين الليمون والارجيل. بالنسبة لهاد لي زيليمون اللي هما فان هاد لي الصول فان ما يمكنش لينا نكريبليوهم، حناش ما يمكنش لنا نعتمدو على دي طامي باش نحددو الديمونسيون ديالهم ونحددو الغيفي والباسون. دونك هادشي علاش كنعتمدو على سيديمونطاسيون سيديمونتوميري هاي هنا سيديمونطوميتري، يعني كنعتمدو على السرعة ديالتهم في الماء، كنأجوتيو داكشي في الماء هادوك الصول الفان اللي عندنا في الماء وكنشوف نعتمدو على السرعة ديالتهم، يعني كل ما كانت السرعة كبيرة راه الماتيريو كبير، كل ما كانت السرعة بطيئة راه الماتيريو كيكون très fin. Le squelette d'un sol est formé des grains de ici par طاميزاج. كيف ما كتشوفوا الخوت هذا واحد الرسم كيمثل لينا هذاك الكولون ديال لي طامي باش كنديرو الطاميزاج. بالنسبه للخوت هنا كنبداو بلي طامي اللي عندهم لي فورتير كبيره هو 10 ملم، ابري كنزلو 8، ابري 5، ابري 2، ابري 1. ابري هنا هو كيبقى لنا داك البرودوي فينال. هنا عندنا فيبرو موتور، يعني هنا كنديرو الفيبراسيون ابري كيبدا يتغربل داكشي كولون دو طامي هذا. بالنسبه نهضروا شويه على ليستي ديكيفالون سابل. سيت ici permet de déterminer dans un sol la proportion de sol fin et de sol greni، يعني كنحددوا النسبه ديال الصول اللي هما غروني ولي الصول اللي هما fin. L'essai est effectué dans une épreuve dans laquelle on place l'échantillon contenant une qui permet de disperser les grains du sol, l'épreuve
on laisse reposer l'ensemble en constitué à formation de la pidote au fond de l'éprouvette. دونك كيف ما كتشوفوا الخوت لي سي ديكيفالون سابل كيف ما قلنا كتساعدنا باش نعرفوا لي زيليمون لي ماغروني ولي زيليمون لي هما فان وكنحدوا الغيفي والباسون ولي المساعده ديالهم كنطراسيو هذاك الكورب غرانيلومتريك وابخي ملي كنطراسيو داك الكورب غرانيلومتريك كنحدوا مجموعه من الخصائص وبالفضل ديالو كنعرفوا هذاك الصول ديالنا كيف داير يعني كنحدوا مجموعه من الخصائص ديالو اعتمادا على داك الكورب غرانيلومتريك. دونك الخوت ندوزو لهاد العمليه اللي مهمه بزاف وخاصه في لي غوت اللي هي الكومباكتاج. يعني الكومباكتاج راه جو ان رول تري امبورطون في الدومين غوتي خاصه في tous les domaines mais في الدومين غوتي سي ان ايطاب تري امبورطون il faut le respecter. بالنسبه للكومباكتاج الخوت نبداو واحد الديفينيسيون باش نفهمو شويه. لو كومباكتاج est l'ensemble de mesures prises pour augmenter le poids volumique. يعني هاد الكومباكتاج كنديروه pour augmenter le poids volumique ديال هاديك الصول ديالنا. يعني pour augmenter le poids volumique ديال ديك الصول ديالنا ce qui produit à réduire son volume et par conséquent augmenter la compacité du sol. حتى الكومباسيتي حتى هي كتاugmenta لينا. Le compactage améliore la porosité d'un sol à supporter les charges qui lui sont appliquées. يعني الكومباكتاج كيساعدنا على داك الصول باش يسيبورتي لنا دي شارج اللي يقدروا يكونوا كبار من لي شارج اللي غادي يقدر يحملهم لينا في حاله ما كانش مكومباكتي مزيان. لو كومباكتاج ا بور بيت هادو هما لي بيت ديال الكومباكتاج. ليميتاسيون دي طاسمون ديمينيسيون دو لا بيرميابيليتي دو لو حتى البيرميابيليتي دو لو حتى هي كديمينيا. يعني البيرميابيليتي دي سول هي لا كاباسيتي ديالها باش كتليسي لينا واحد لو يدوز. يعني الا ما كانتش ما كومباكتيناهاش مزيان راه غادي يدوز لنا الماء منها. يعني الا كانت كومباكتينا مزيان هذيك الصول ديالنا راه البيرميابيليتي غادي ديمينيا. يعني لو ما غيبقاش يدوز لينا من هذيك الصول. كاين الخوت لاميليوراسيون دو لا ريزيستانس ميكانيك دي سول. يعني كيف ما قلنا ملي كنديرو الكومباكتاج ديال الصول ان بون كومباكتاج راه حتى الريزيستانس ميكانيك حتى هي كترتفع ديال الصول ديالنا. بالنسبه ابري كندير واحد لي سميتها ليستي دو بروكتور. ليستي دو كومباكتاج عندنا هنا لا كورب دو بروكتور. هذا هو لا كورب دو بروكتور. كنطراسيو لا تونورونو اون بورسونتاج بدلالة اوميغا دي. يعني البوا فوليميك غاما دي. هنا بكيلو نيوتن على المعيار كيب. كيف ما كتشوفوا الخوت هذه هي اوميغا اوبتيمال ديالنا عادي علاش كنقلبو حنا. هذه هي الهدف من انشاء هاد الكورب دو بروكتور. يعني هنا الخوت كيف ما كتشوفوا هاد الكورب طالع بحال هكا وصل لينا لهاد البوان. ها هي ابري بدا كيديمينيا. دونك حنا اشنو كنمشيو ناخدو هاد اوميغا اوبتيمال. هذه هي اللي كنعتمدوا عليها. هذه اللي كتعطينا هاد اوميغا اوبتيمال كتعطينا هذه اللي كتعطينا ان بون كومباكتاج. يعني البون كومباكتاج ما غيكون عندنا الا الا خدمنا بهاد اوميغا. هاد اوميغا ها هي هاد لا تونورونو. بالنسبه للخوت هذيك الفالور ديال الفي بي غنوريكم كيفاش كتحدوها. قلنا الفي بي اش قلنا كتساوي. بلاتي نبدل ستيلو. قلنا الفي بي ايكال لا ماس ديال هذاك الفي بي على لا ماس ديال لي شونتيون ديالنا ياك. هذه هي الغولاسيون باش نتاكدوا كنديرو فوا 100 كيف ما كتشوفوا. ها هي لا ماس ديال البلو على لا ماس ديال جي شونتيون فوا 100 كنديرو فوا 100.
دونك الخوت هاد التجربة دابا حنا كناخدو داك البلو ميثيلين هو بحال السوليسيون واحد المحلول ياك الخوت كيكون عندنا هنا وكناخدو هاديك الصول ديالتنا كنديروها فوق واحد داير بحال كلينيكس كيكون بيض واحد جو سي با لو نو مي جو لو ريشيرش اي ابري جو لو دي دونك كنديرو هاديك الصول ديالنا هنا و ابري كنبداو هذاك البلو ميتين كنبداو نديرو قطيره بقطيره هنا غوت باغ غوت كنديروها هنا فوق هاد الصول هنا اللي كاين هنا فوق هاد ابري حنا اشنو كننتظرو هنا كننتظرو الظهور ديال كنبقاو نشوفو الظهور ديال داك اللون الازرق كنبقاو نشوفو هنا الظهور ديال داك اللون الازرق داك البلو داك اللون البلو يعني هاد الصول ها هي اللي كنديروها هنا يعني كناخدو ديك الصول هنا لا بان لينا اللون الزرق اين فوا درنا واحد جوج نقيطات وبان لينا اللون الزرق يعني هاد الصول راه ما فيهاش لارجيل حناش هذاك اللون هذاك السوليسيون هنا اللي كناجوتيو هنا شكون اللي كيمصو ما كيخليش داك اللون الزرق يبان داك الزروقيه تبان راه هو لارجيل يعني الا كان لارجيل كتير بزاف راه هذاك الكولور بلو ما غيبانش لينا يعني حناش داك لارجيل كيبقى يمص في داك الفلوبيمي داك الفي بي ديالنا داك سميتو هذاك البلو ميثيلين كيبقى يمص فيه ما كيخليش لنا هذيك لا كولور بلو تبان يعني دابا كاينين جوج ديال ليكا عندنا الكا الاولى دابا نشوفكم واش فهمتوا ولا لا خدينا هاد الصول الاولى والصول الثانيه هنا درنا فالور بلو ميثيلين مثلا هنا درنا واحد كناخدو هنا 100 غرام قلنا ديال الصول وهنا 100 غرام بالنسبه لدرنا لا ميم فالور ديال البلو ميثيلين درناها في هاد الصول وفي هاد الصول هنا قلت لكم اشنو كنلاحظوا هنا قلت لكم لاحظنا ان ظهور بان لينا لاباريطخ ديال الكولور بلو هنا قلت لكم ما بان لينا والو بقينا حاضين ما بان لينا والو اشنو كنقولوا هذه اللي بان لينا فيها الكولور الزرق كنقولوا واش فيها لارجي ولا ما فيهاش اش كنقولوا يعني ان فوا درنا واحد ديغوت بان لينا الكولور بلو كنقولوا بلا راه ما فيهاش لارجي حناش ان فوا درنا هادوك لي غوت بان لينا اللون الزرق يعني لارجيل ما كاينش حناش لارجيل هو اللي كيمص هذاك البلو ميثيلين اما هنا راه لارجيل كاين علاش حناش هذاك البلو هذاك اللون البلو ما بانش لينا وشكون اللي كيمص هذاك البلو ميثيلين قلنا هو لارجيل يعني كل ما كان لارجيل راه كيزيد يابسوربي لينا هذاك البلو ميثيلين كنبقاو نديرو كيزيد يابسوربي حتى داك الصول كتولي ساتيغي عاد كيبان لينا يعني لارجيل هو اللي كيتحكم في الظهور ديال داك اللون الازرق دونك نتمنى تكونوا فهمتوا الخوت وان شاء الله هذه الحصه الاولى بالنسبه لي زيسي وان شاء الله اليا بوكو دي زيسي ان شاء الله غادي نحاولوا نتعرفوا عليهم حصص مقبله دونك اللي ما فهمتوش شي حاجه الخوت خلوها في كومونتير وبالنسبه للخوت اللي بغا هاد لي بي دي اف ممكن نصيفطهم ليه مع اللي يخلي لي الجيميل ديالو اسفل الفيديو فيسيون لاسر هنا عندنا اسيد بلو دو ميثيلين دان سول دونك كيف ما كتشوفوا دابا غادي نحاولوا نقراو هادشي اللي هنا باش نكملوا على داكشي اللي كتبنا عندنا لو برينسيپ دو لا ميثود consiste à contrôler l'absorption du bleu de méthyline injecté dans un bain aqueux contenant les films de la prise d'essai en observant une goutte de suspension disposée sur une feuille de papier filtre يعني قلنا كنديرو هاديك اللي قلت لكم كنديرو واحد البابي فلتر. La tâche formée se compose d'un dépôt central du matériau coloré d'un bleu entouré d'une zone humide en couleur. La saturation du film en bleu se traduit par la formation la saturation d'un aérole bleu clair présence autour du dépôt central. كيف ما كتشوفوا هذا هو البلو ميثيلين ديالنا كيف ما كتشوفوا.
ايرول او با ايرول. كيما كتشوفو حتى لا دوغري ديال هداك اللون الازرق كتختلف كيف ما كتشوفو هنا. هذا سميتو، هذا كنقولو ايرول، هذا با ايرول.